جينا من فوق من السقف لو ما اشتغل يعني كده مش هشتغل. ما دي معاه مشكلة. خلصت بدر النهار؟ خلصت النهار؟ لما انا معايا باللات انا حاطط صورة خلفية. طب اشتغل بالكاميرا دي وطلع دي. ماشي؟ لا. عشان دي سيرتها اشتغل هنا مباراة كاملة. ماشي اشتغل بيها حوارات دي فين هي؟ هنا بص اكمل معايا دول هنا اللي قايم امشي. اعمل اللي قاعد انا ماشي اصلا ماشي عايز اخدها وامشي ليه تاخدها ليه؟ الكاميرا والكلام وتمشي ليه؟ سلمهم الناصر كده كده عشان امشي. انا هسلمهم قول مع مصطفى انا مش هغاش. بص يا صاحبي خلاص انت لو